السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ هانيين بخير. اليوم معكم خيسان وفيديو جديد الدراري. اليوم غادي نتقداو شي فريخات الدراري، فريخات ناضيين هما جولدن فينيش، دياموند، كولورانتيس كيسميوهم، وعندهم بزاف الاسماء. المهم الخوت اليوم غنتقداو فريخات ناضيين. يسمحوا لي الخوت حيت الفيديو كنت غادي كنصدع بزاف عليه، ما كنتش كنهضر، دابا عاد وليت نهضر. المهم ما تنساوش تبارطاجيو لصحابكم وديروا لايك الدراري. يلا بسم الله. هي التيندا اللي كنتقدم منها ديما الفريخات ديالي، عندهم تيندا ناضيه والفريخات كاليتي الدراري ناضيين. يلا على بركه الله. بسم الله. هما دابا يبان لنا الفريخات ديالنا، هما الدراري شو كي دايرين ناضيين كناضيين. شوف الدراري، ديت هذيك الباريخه مزوقه بالخضر حتى شي اخرين كانوا مبيوعين الدراري عليها. المهم الفريخات ديالنا الدراري غنديهم للدار وتفرجوا معنا كيفاش نبارطاجيو معكم كلشي. الدراري وصلنا للدار ديالنا، الفريخات قادين الماكله، العش، العالم ديالهم. المهم تخليطه السيبيا، الهضم السيبيا ضروري الدراري، الا ما كانش الهضم السيبيا راه ما كاين والو. هي التخليطه الدراري هادي ديما ديال بريكيتوس الدراري الباجي. المهم هاي التخليطه ديال دياموند جولدن فينيش. انا الدراري نخليوكم الدراري ونبارطاجيو معكم كل جديد عندما يتفرخوا لنا الفريخات ان شاء الله باذن الله، وما يجيو يعدلوا العوش والتجويج كلشي نبارطاجيو معكم الدراري. هما الفريخات ديالنا ناضيين، باقا نجيو ان شاء الله شي فريخات كوكتيل. المهم كلشي نبارطاجيو معكم وتهلاو بيزي ليكم.